قصيرة المحمدية. يعني كيشتد الحادث، حاله انزلاق عادية، الحافلة كانت جاية من الدار البيضاء داخله المحمدية. كانت السيارة دايرة في المدار. ورك على الحصار واحد شوية، كاين شوية الزيوت متراكمه هنا مع شوية الامطار، وقع انزلاق، ما كاينش هنا شي حائط قصير ولا شي حاجة، انزلق. بالنسبة للحالة الحافلة، حاله بالنسبة للسلامة الطرقيه كتستلزم جميع انواع يعني مسائل السلامة الطرقيه، مجرد حادثه عادية. بالنسبة لظروف الحادثة ما كان حتى لا، ما كاين لا ركاب لا والو، ما كاين حتى شي حاجة. كما السائق ها هو بحاله يعني مزيانه. يعني ظروف الحادثة مجرد انزلاق عادي لا اقل ولا اكثر. يبدو ان السائق كيتمتع بواحد الحنكه في السياقه، والدليل هو انه استطاع انه يوقف الحافلة في واحد المكان اللي هو خطير. هذه الحمد لله من الخصائص اللي كنتوفروا لها في السائقين ديال المدينة المحمدية. رغم ان هي خطوط قصيرة، ورغم ان يعني ما كاينش منعرجات عندنا، غير هما ان شاء الله الحمد لله السائقين ديالنا عندهم واحد الحنكه، وعندهم واحد الدراية. وعندهم واحد يعني واحد الرد الفعل، يعني le réflexe في هاد المسائل هذه. يعني الحافلة راك كتشوفوها ما كاينش خسائر كثيرة. انزلقت، حاول انه يدرك الموقف، شاف الفراغ كاين، داه الحافلة اللي داتو، المسائل راه هي عادية. التوقيت ديال الحادث هذا مع شي 8:30 صباحا، السائق كان جاي من دارو جاي داخل المحمدية. اذا نؤكد للسكان ديال مدينة المحمدية انه لا وفيات، لا وفيات، لا ضحايا، لا حتى شي حاجة. حافلة يعني حادثه عادية، ظروف الحادثة عادية، ما كاين ولو انها في مكان خطير يعني كاين عادي. يعني حنا كنطالبوا يعني مستقبلا يكون واحد الحائط صغير هنا على هذا المستوى هذا باش نتفاداو بحال هذا النوع ديال الانزلاقات، لان هذه المنطقة اصلا معرضه للانزلاقات. كيكونوا بعض الرموكات هنا وبعض المساكن، دوك البقايا ديال الزيوت وديال المازوت هذا كتمشي مع ديك قوة الامطار، كدير واحد النوع ديال الرغوه اللي كتساعد في عملية الانزلاق. اذا عطيت حق الاسبقيه لواحد السيارة دوز. مشيت للحصار. جلسه بيا، ضرب في التروطوار على la gauche ديالي. ملي ضرب في التروطوار على la gauche ديالي، هي فين طلع بيا لهنا، هي فين انا باش تفاديت الجميع، ال poteau القنطرة تما جيت اللهم لهاد البلاصة هذه فيها الحجار وفيها هذا الشيء. كانوا ركاب انذاك؟ كان معايا. يعني حتى واحد ما وقع ليه حتى شي حاجة؟ لا حتى شي حاجة، ما كاين حتى شي حاجة، ما عدا بعض الاضرار البسيطة من الحافلة كما كنشوفوا هنايا. طبعا كاين تامين، كاين كلشي. شكرا على الكلمة ديالك.